السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنشرح لكم لا بلوبار دي شوز اللي كيتحطوا في ليكزامان ديال دي بي ديال بيتروغرافي. دونك اولا الا بغيتو تابوناو في لاشين باش الا وصلكم جديد ديال لي فيديو اون سكي كونسيرن لي دوطرو موديول ولا شي حاجه يوصلكم جديد. اي لا دوزيام شوز هي اكتبوا لي في كومونتير الا بغيتو اقترحوا عليا شي موديول عندكم فيه شي مشكل نشرحه لكم. المهم اول حاجه هنايا بداو بديفينيسيون جينيرال بالنسبه للموضوع ديال الطب اللي هو البتروغرافي. دونك البتروغرافي لي بازي سور 3 شوز اللي هما l'étude à l'œil nu, l'étude microscopique ou l'analyse chimique. دونك هاد ليتود هذا اللي كنديروه في بيتروغرافي هو اللي كيساعدنا على نديرو لا ديسكريبسيون كلاسيفيكاسيون و لانتربريتاسيون دو لا جينيس دي روش. دونك هادي سي سامبل ديفينيسيون. دونك نتوما خذوا مثلا هاد لا ديفينيسيون فهموها. مثلا نعطيكم هنايا ليكزامبل ديال ديفينيسيون ديال الغوش شنو هي مينيرال. دونك ضروري نتوما تاخذوا واحد الفكره على هاد لي ديفينيسيون بحال هادو حتى هما كيتحطوا مثلا عاطين كونت سيكل ايفولوتيف دي روش. مثلا هنايا عاطينكم برينسيپو كريتير دو كلاسيفيكاسيون دي روش. مثلا عندك هنايا ليكزامبل عاطينك 3 زيكزامبل ديال لي روش مثلا الغرانيت الكنايس والغري. عندك هنايا لي كريتير ديال كل وحده مثلا فوسيل تكستور كومبوزيسيون مينيرالوجيك لوريجين اي فوالا. خصكم تاخدوا هذا مثلا تحفظوه حيت فريمون كيتحطوا بحال هادشي ديال الحفاظه لا بلوبار مثلا بحال هاد لي كريتير اي تو. دونك عندنا هنا ليكزامبل ديفينيسيون ديال ان مينيرال شنو هو. خذوا مثلا نتوما ديفينيسيون سامبل ديالو خذوها بار كور باش حتى اذا تحطات تعرفوا. المهم مثلا هنايا عاطينكم بلي واحد ديفينيسيون سامبل ديال لي مينيرو اون جينيرال. هنايا ليكزامبل اللي عطاكم ديال ديفينيسيون بلي هاد لي مينيرو كيتكونوا من دي بتي كريستو. هاد لي بتي كريستو عندهم دي فورم جيومتريك. دونك مثلا هنا عطاوكم ليكزامبل ديال لي فورم كلكو فورم جيومتريك ديال هاد لي كريستو مثلا كوبيك كادراتيك هكزاغونال. باغ اكزومبل كوبيك هو هذا باغ اكزومبل فوالا. كادراتيك هو هذا هكزاغونال هو هذا فوالا. دونك نتوما خذوا غير الاسماء ديالهم. دونك هادو غالبا ما كيتحطوش بزاف هاد لي سيت سيستم كريستالا ما كيتحطوش. المهم نتوما راجعوهم ماشي ما تراجعوهمش. لا ديفينيسيون انا قلت لكم بلي خصكم تاخذوهم خذوا دي ديفينيسيون عندكم ولا فهموهم او موان. اوسي هنايا عطاو ان ديفينيسيون ديال مينا هنايا وي سي تري تري امبورطون حتى هادو كيتحطوا. comment reconnaître et distinguer les différents minéraux. Donc عندك اولا propriétés optiques chimiques physiques magnétiques. دونك نتوما ضروري تحفظوا هاد الشيء وتحفظوا حتى لي زيكزامبل اللي عاطينكم مثلا اوبتيك يعني c'est-à-dire la couleur مثلا physique la dureté le clivage et tout. المهم هادشي كامل خصكم تراجعوه. دونك غالبا انا قلت لكم لي ديفينيسيون غير فهموهم وداك الشيء خذوهم ولكن بحال هادشي اللي ركزوا عليه. هنايا مثلا عاطينكم غوش ماغماتيك ان ماغما عاطينكم هذا لا ديفينيسيون ديالها. Un magma est une roche entièrement ou partiellement fondue. Elle comporte nécessairement phase liquide, phase gazeuse, phase solide. Bien sûr que خصكم تحطوا هادي par cœur. type de roche magmatique. Oui راجعوا هادو حفظوهم.
المهم هادو شي حاجات اللي بوتيتر وي بوتيتر نو يتحطوا، مي بون عاد غنوصلوا لداكشي اللي فريمون كيتحط كل عام تقريبا. اللي دزت عليه ماشي سيتادير راه ما يتحطش، ولكن ليسونسيال هو اللي كنقولوا لكم. بون مثلا هنايا عطينكم 3 grands types de texture. عندكم texture grenue, texture micro grenue et microlithique. Pour la texture grenue, les minéraux qui يكونوا كبار واضحين. Donc les minéraux sont de grande taille bien cristallisés. كيتميز هاد لو تيب ديال texture ان الغفواتيسمون كيكون long. et les roches اللي كيتميزوا بهاد لا texture هما granite, diorite, el gabbro etc. دونك ضروري خصكم تاخدو هادشي تحفظوه. texture microgreneux, les roches كيكونوا cristallisées, bien cristallisées, et les minéraux كيكونوا de grande taille aussi بحال texture grenue. هاد texture microgrenue des minéraux كيكونوا de grande taille et d'autres كيكونوا microscopiques، وهادي الغفواتيسمون ديالها كيكون موان لون. aussi عطاوكم هنايا دي زيكزامبل ديال لي روش اللي كيتميزوا بهاد لا تكستور. لا ميم شوز بالنسبه للتكستور ميكروليتيك. فوالا دونك نتوما خصكم تعقلوا حتى هنايا باغ اكزومبل على الشكل ديال كل تكستور كيفاش كيكون، باش حتى اذا عطاه لكم وقال لكم تسميو ليا مثلا هذه ان تكستور هنا تكستور ولا شي حاجه تكونوا عارفينها. بالنسبه للكلاسيفيكاسيون لي كومبوزيسيون دي روش ماغماتيك، هاد لو طابلو اللي كتشوفوه هنا حفظوه باركور حيت فغي كل عام تقريبا كيتحط. حفظوه وتعرفوا كل حاجه بلاصتها. مثلا يجي يقول لك مثلا بيروكسين مثلا دو كيل روش مثلا، ولا il s'agit de quelle roche. خصكم تعرفوا نتوما مثلا غتقولوا دو روش بازيك باغ اكزومبل، اما الا كان كيسا ام سينو لا ما كانش. المهم خصكم تحفظوه حيت كتحطوا دي كيسيون بزاف عليه. دونك نتوما خصكم تحفظوه. حتى هذا العام فايت تحط لينا كيف ما كتشوفوه. ما عقلتش صراحه اكزاكتومون واش قال لينا مثلا عطانا كلشي يطلب منا اننا نكوشيو عمرو كل حاجه بلاصتها، اولا كان نعمرو حتى هاد لي بارتي كاملين مثلا. المهم هذا تا هو خصكم تحفظوه كامل باركور بكاع لي كومبوزيسيون ديالو. دونك حاولوا تحفظوه. ما تنساوش هاد الجدول هذا الميتامورفيزم ريجيونال هذا كيتحط حتى هو. حفظوه كيف ما هو باش حتى تحطات دي كيسيون عليه تكونوا حافظينه. لا ميم شوز بالنسبه لهذا. وانا اللي غنوريه لكم دابا هاد السيكل سيديمونتير حتى هي كتحط. فوالا هذا حتى هو تحط العام فايت. هذا كلاسيفيكاسيون دي روش ديتريتيك دي ريجون. كلاسيفيكاسيون دي روش. المهم هذا حتى هو كيتحط كيف ما بان لكم هنايا. اما كان هنا عندنا شكل كيسا ام، دونك خصك ضروري تكون حافظ هذا باش تقدر تجاوب على الكيسا ام، سينو ما تقدرش. دونك انا قلت لكم لا بلوبار دي شوز اللي غالبيتهم كيتحطوا. دونك حاولوا تحفظوا هاد لي مثلا باغ اكزومبل شفتوا هاد الجداول حاولوا تحفظوهم كيف ما هما. دونك هاد لو تي بي il est vraiment appris par cœur. حاولوا تراجعوه et bonne chance à tout le monde.